شكل الدوام ماليش حاجة لهم دحين. قول لهم سيارتك تعطلت. كل يوم أقول لهم سيارتي تعطلت. قول لهم جدتك ماتت. تاني جدتي ماتت وأنا عندي كم جدة؟ خلاص أنا أحسن أواجههم بشجاعة وأقول لهم الصراحة إنه راحت علي نومة. استنى استنى، بلا صراحة بلا وطيخ. ألو؟ معليش عشاني مريض وما نمت طول الليل. بنتي كانت مسخنة وديتها الطوارئ وانت عارف. الله يسلمك. لا الحمد لله اطمنا عليها. بس تكفى دق عني الكرت. مشكور ما تقصر. اوف. اطفح راتبك بالحرام يا ولد ادم. كل لحم نبت من سحت فالنار أولى به.